السلام عليكم، معكم حمزة من ميزولايت. اليوم غادي نشوفو challenge تاع pwning، enfin web. Les points 125 CTF تاع CSAW 2016. عطاونا شغل un site web، site web simple. قالك مخدوم Bootstrap PHP واستعملوا Git versioning. دوكا الحاجة الأولى des fois اللي ديرها هي تشوف زعما ال source code. كي تشوف ال source code هاكا لقينا شغل comment، حطو commentaire، donc نسيو هداك نسمو ال URL هداك، نسيوه زعما شي يعطينا. عطانا page زعما خاوية. Des fois شي تاني كنسيو زعما كيما هاكا، زعما تسيي دير صوالح زعما local file inclusion كيما يقولو، pour inclure d'autres fichiers. قالك detected hacking attempt. شحال من خطرة site web كي يقولك مخدوم بال Git، كاين وحدين شغل ينساو les fichiers تاع ال Git، ينساوه يخلوه زعما فوق ال serveur، وهذا زعما c'est dangereux. علاه؟ خاطر نجمو نجبدو ال source code من هذا les fichiers تاع Git. كاين واحد ال team سموهم Internet Watcher، صنعوا trois outils سموهم Git Tools، وبيهم نجمو نتيليشارجيو هادوك les fichiers. Normalement هي هنا تنجم تيليشارجيهم حبة بحبة، بصح هما صنعو سكريبت باش تيليشارجيهم قاع في خطرة، وتنجم زعما من les fichiers Git تنجم تستخرج les fichiers originaux. Donc نستعملوها، copie URL، نروح لل command line، git clone، voilà، ونستعملو dumper. Dumper هي كسموها pour télécharger هادوك les fichiers. هي كي تحصل لها هكا تنجم دايما تشوف ال documentation. Documentation قالك تستعمل URL و destination directory. سما URL هذا نكوبيوه ونحطوه هنا، و نديرو كسموه ال deuxième paramètre هو ال dossier. راح télécharger les fichiers. Voilà. صنعنا ايوا تيليشارجينا كاع les fichiers هادوك تاع Git، و دركا خاصنا il faut les extraire. كذلك نستعملو command line extractor.sh، وقلت لك كي تحصل زعما كسمو دايما تشوف ال documentation، قالك هيا ها كي تستعمله، سما ساهل. كيما هكا dump، وال dossier هذاك غادي نسموه ال source. فاهم؟ وقالنا des fichiers، نروحو لل source، وفي ال source نلقاو index.php et templates. ال commit point هذيك commit meta، هذه زعما c'est juste des informations تاع على ال commit هذاك. Donc نشوفو شي يقولو index.php. Donc في index.php غادي يقرا ال variable get page، هذا كسمو يجبدوها من ال URL. هاد كيسموه نخرجو كيما هكا، هادي اللي تحطها هنا تجي هنايا. Donc إلا زعما si ça existe page est égal هذا ال valeur هذا، sinon default value home. Après شي يقول لك file شغل راهم file est égal templates، ça veut dire غادي يجبد لنا ال fichier هذاك، يجبده من ال templates. رانا templates، هاهما les fichiers هذا. Donc الحاجة الأولى اللي نجمو نديروها هي زعما نشوفو زعما شا كاين في ال flag، parce que ال flag هو اللي حنا نسحقوه. قالك todo، كي يقولك هنا todo عرف بلي مازال ما حطاش في ال Git، mais je pense enfin راه sûrement يكون déjà في ال serveur، بصح السيد نسى باش زعما يحطه sur Git. Donc نعاودو نشوفو ال index، بالك نلقاو vulnérabilité، راك فاهم. قالك assert، هذه assert يستخدموها بزاف في ال testing، ويشوف زعما الا في كسموه الا زعما في هاد la variable الا كاين double point. الا كاين هذاك ال double point يقول لك detected hacking attempt. وهي صغليتو كي درناها هذيك كي سينا نديرو double point عطانا هاد ال message. ومن بعد يزيد لك حاجه واحده اخرى، يقول لك file exist. Donc الا هذاك ال fichier n'existe pas يقول لك ça n'existe pas، كيما نقولو كيما هكا هادي ça n'existe pas، راك فاهم، parce que يحوس في ال dossier templates و كي ما يلقاش هذاك ال fichier ça y est. المشكله هنا في enfin ماشي مشكله، واه مشكله هنايا راه يسيك شغل راهي exécuter في code PHP. Donc هادي زعما c'est تقريبا كيف كيف كيما eval. Donc نجمو نديرو command injection، command injection ياك. Command injection اللي خصنا ال variable اللي غادي نعطوه هنايا في ال URL يليق يكون شغل يموديفي هذا اللي كسموه، يموديفي هذا ال variable، يموديفيها باش كسموه باش يليق يكون code PHP valide. Donc نكوبيو هادي كيما هكا ياك، هادي كي راهي تبان كيما هكا templates la variable page هادي اللي حنا غادي دروكا نديروها point PHP ياك. Donc شنو نجمو نديرو؟ نجمو نبلعو القوس و enfin نبلعو الكسمو نبلعو ال quote كيما يقولو، ونقولو هادي زعما نقولو or نبرينتو file get contents templates flag php هكا voilà. Donc شنو رانا نقولو هنا؟ رانا نقولو حوسو templates في هادي زعما هادي زعما c'est n'importe quoi، هادي زعما مغاديش نستعملوها ياك، mais حنا المهم حنا هي اللي قنكسموها نيكزيكيتو هادي، نقولو or ولا print afficher file get contents هي زعما صافي دير جيب ال contenu تاع templates flag.php ياك. هادي نكوبيوها نقولو حتى منا voilà، كوبيوها هنايا ici، يعطيك page خاوية. نشوفو source code. Afficha لنا ال flag، هذا هو ال flag. دوكا علاه ال flag ما بانش؟ Parce que ال browser هو غادي كي يشوف هذا الكسمو يحسبها HTML، و بصح هذه bien sûr c'est pas du HTML، فاهم؟ عليها راه دايرها هنا en rouge. ايا donc ال browser هذاك شغل il va l'ignorer، ما يدير بيها والو. Donc شحال كي ديرو زعما des attaques كيما هكا، دايما تشوفو ال source code، parce que متحسيش قاع زعما ال browser شي يدير الكسام. ايا j'espère هاد سموها، هاد la faille سموها command injection. J'espère عجبتكم. ايا الى الحلقة القادمة ان شاء الله، السلام عليكم.